في هذا الفيديو عطيتكم الطريقة الصحيحة ديال التلبينه، وعطيتكم واحد l'astuce اللي تبارك الله ما شاء الله غتعطيكم نتيجة واعرة. وبالنسبة لهاد الطريقة ولا بالنسبة لهاد l'astuce تقدروا ديروها حتى مع الزنجلان. بحال هاد التحميره ديال الشعير والله ما تلقاو فشي بلاصة، للاسف التصوير ما عطيش حقه، ولكن شوفوا ما شاء الله الحبة كيفاش مذهبه، اللهم بارك. يعني انا ما تنحرقش نهائيا التلبينه، يعني تنجيبها يعني تنطيبها على الطريقة الصحيحة ديالها. هانتوما شفتوا الحبات ديال الشعير كيفاش تيطرطقوا، بالاخص ملي تندير لهم داك l'astuce ديال انني تندير لهم الماء. يعني شوفوا ما شاء الله. السر ديال المذاق الاصيل ديال التلبينه هي تكون النار مهيله وترشوها بالماء.